طبعا وأنت تسلك هذه المنازل منزلة الافتقار إلى الله سبحانه وتعالى مصاحبة لك في كل منزل، لأن حاجتك إلى الله عز وجل فوق كل حاجة، وحاجتك إلى الرسول فوق كل حاجة، وحاجتك إلى من يدلك فوق كل حاجة. يبقى الافتقار ده لابد أن تستصحبه في كل المنازل، تفتقر إلى ربك حتى يصحو قلبك. ولله در الفضيل بن عياض رحمه الله، فإنه سأل رجلا فقال له: إذا كنت سائرا في طريق فخرج عليك كلب الغنم، عارف الغنام معاه كلاب وحمير وغنم والكلام ده، كلاب عشان تحرس الغنم، وانت ماشي بيطلع لك الكلب ليه مدرب، فماذا تفعل؟ قال: أرميه بحجر. قال: فإن رجع إليك؟ قال: أرميه بحجر. قال: فإن رجع إليك؟ قال: أرميه بحجر. قال له: هذا كلام طويل تفضل تحدث فيه لحد إمتى؟ ممكن ما تلاقيش حجارة أو ساعدك يضعف عن قذف الحجارة، خلاص تعمل إيه؟ قال: ماذا أفعل يا أبا علي؟ قال: عليك برب الكلب، قل لصاحب الكلب حوش عنه، كده يبقى خلصت واسترحت. تمام؟ يبقى عليك برب الشياطين وما أضلت. يبقى أنت ماشي كثير من الأعداء على السكة، هتفلت من واحد الثاني مستنيه، تفلت من الثالث مستنيك، الرابع ينتظرك، وهكذا.